que على بالك الهام لو راح يترشح في الرئاسيات، كاين ارماده بين الخلق، فهمت؟ اه. راك فاهم؟ غير خير. ايه، والقايد على بالك الايامات، على بالك والله يفهم تكذيب ورا القايد. القايد الايامات هو اللي يخدم في الدنيا تاع حداد وهذا الهامل والتبنيك، على بالك والله يفهم، فهمت؟ وانت كي كتنيك في القايد كيما كتسمى تفصل له في الخدمه، راهو يخدم مع لجان هذا مش ضد لي. ولدو صاحبي يبعث لي ومش عارف شو صار له ومنا ونعمل وندير. خلينا منهم، انت راك قاعد تعطي فيه قدامك خطر. لا، ما يعمل ترمته، يعمل ترمته، ما يزيدش يهضر معاك. ممكن. انا بالي عملت ترمته، انا نسمع بها، انا نسمع به هو. يدور به خلاص، ما خاطيك وخاطيه. هو اللي بعث لي، انا ما بعثلوش. خليك من القايد، انا نقول لك، انا اسمعني، انا كي نقول لك خلينا من جدك بجاه ربي في وجهي، اذا كان عندك خطر خلينا من القايد، parce que على بالك هو قاعد يخدم nettoyer وانت قاعد تفزته في الخدمه. على بالك normalement تعاون القايد، انت مش تنيك وما تشوفش الناس les ennemis تاعو، فهمت؟ الهام الولاد فاسدين. على بالك شفت، انا على بالك عيطوا لي، imaginez عيطوا لي ويحاولوا فيا. واحد صاحبي على بالك معلم قال لي ربي يعيش، قال لي هضر répondre على هشام عبود. والله العظيم غير حشمت، درت رب انا، وانا الهام نكرهه في الدم على بالك، وعلى بالي بيه حاب يولي رايس، على بالي. شكون يحب الهام؟ الهام les éléments تاعهم ما يحبوش. على بالي، لا، وعلى بالك هو c'est marionnette، هو ماريونات. شتي يعني كتبت عليها انا مع هشام عبود وقلت له ولاد هكاك هذيك. اقسم بالله يا امير غير واحد كيما انت كيما عيط لي يحاول فيا معلمه، قال لي عارف خويا ربي يعيش، قال لي رد على هشام عبود ومنا. تعرف ما لقيت كيف راح ندير، ما لقيت كيف راح ندير. بصح ما ندخلوش هذوك، ما ندخلو عارف، ما ندخلوش في بعضنا البعض. دروك هشام عبود راه انسان مناضل وراه انسان. هاك ما تعرفوش انت هشام خويا، يعني نعرفو انا، راه يخدم على DST. هشام واش بيك؟ سيدو راح يشري la cité في la Suisse. هاك النهار رجال الاعمال تاع مروكي قاعدين يفينونسيو فيه كلشي. نبعث لك كلشي، نبعث لك في ال privé la discussion مع السيد من جنيف، نبعثهم لك درك، نبعثهم لك درك بعد. نبعثهم لك درك مع la discussion، gardez عليك انت واش السيد واش عيط لي من جنيف واش قال لي واش كاين واش ما كاين ومع منه كلشي. ماشي انا اللي نهضر، السيد يخدم في l'ONU في جنيف، ونعطيك طلع درك نبعثهم لك تصاور وبحيهم من بعد. ولا دروك الا قال نحبس الضرب على القايد ولا واش؟ يا حبس الضرب على القايد، جيتك بجاه ربي، والله العظيم، والله اقسم بالله وقاعد يخدم، والله يا امير وراس يما هذيك. ديرونجيتا في بالي. والله. ديرونجيتا في بالي، ديرونجيتا شويه. لا والله ما على بالو، هو غير dérangé في الخدمه، dérangé في الخدمه اللي قاعد يخدم فيها، parce que هذاك هو قاعد nettoyer وانت كي décrédibiliser هكا، parce que على بالك حنا خدمنا عليك درك الهندسه الاجتماعيه، خدمنا عليك باللي راك pro منا، فاهم؟ قاعدين نحاربوا عليك بطريقه غير مباشره. راك تشوف ما نكتبوا عليك ما والو، الافكار نتاعك نمشيو فيها، فهمت؟ الخدمه تاعك بدات تولي professionnelle de plus de plus، وليتي طالع في الهرم، واحد ما يسمع حتى صفحه كيما تاعك. ما يليقش تكثر جبهات القتال، تسمى بالعقل. درك عاد تضرهم بال truc، كمل normal، كمل normal، تاكي اللي تحب، بصح ب les vraies preuves. دوك نبعث لك اللي قلت لك عليهم هذوك تاع حداد، بعث لي فوتو تاع Club des Pins تاع حداد. ابعث لي تاع Club des Pins تاع حداد، خليني نقعره. نبعثهم درك بعد تاع حداد، قول شوف واش صرا، اسمع مليحه. ونزيدك حاجه، او بحذا بالخادم بعد تحت الفيلا تاعو، تحت بالخادم، تاع بالخادم عنده 5000 متر مربع، هذوك مصور هذيك لما بعد. فهمت؟ قلت لك وتاع وهذا حداد عطاوه ثانيك وقاعد يبني فيها، عاود يبني وقاعد يطلع، est-ce que حداد ملياردير مازال يطمع دركا في Club des Pins. راك تشوف تسمى كيف يديروا. وما ندير شكون يا ربي، استنى نقول لك، نبعثها لك البارح، ولد من يا ربي عطاوه، ولد وزير، ولد تبون، ولد تبون عطاوه دار، ما يخدم في الدوله، ما عنده حتى poste، ولد تبون عطاوه ثم عطاوه دار. في Club des Pins. وهذه تحدث دوك نبعثها لك درك هذه، parce que انا اللي صورتها بيدي وانا درت عليها l'investigation. كي ديرها انت directement دوك انا نهز عليك ونديرها. يا c'est bon، صح. فهمت؟ صح. راه كنا قلت لك اسمع مليحه باللي راهو داها غير كيما وراهم فيها les travaux، وكي دير له تصرويت شوكا قول له في عقر ديارك، على بالنا كلش وما خفي اعظم، parce que عطاوها له داوها حداد، داها غير كيما عطاوها له وقاعد يبني فيها، جاب la grue قاعد يطلع فيها، ولات ملكيه خاصه، ça y est. تسمى مادام يبني كيما تسمى واش عندها هذه كل 100 سنه تاعو، ça y est داها، ça y est ولا تاعو. صح. فاهم؟ صح. donc نبعثهم لك درك. كاع مية خويا ربي يعيشك، القايد غير حبس عليه، راني نقولها لك انا بيني وبينك، ما نخبر حتى واحد من اللي معاك. Parce que هو قاعد يخدم à fond، او قاعد ينحي في الفرنسي، قاعد ينحي في واش اسمه، في هذوك ولاد الحرام، parce que حابين يسيطروا على الرئاسه. واش قاعدين يديروا له؟ نزيد نعطيك حاجه، قاعدين يديروا باللي راهو القايد راه حاب يولي رئيس باش يديروا له مشاكل، وهو راهو حاب يخرج. قال لك انا يكون الرجال بركة واني يخرج غدوه نخرج. والله ما هو حاب يحكم الرئاسه، لا عنده طمع في الرئاسة لا والو. نهضرها لك انا، يعني نقول لك ونحط يدي في النار، واقسم لك بالله العظيم لا عنده طمع في الرئاسة لا هو راح يولي رئيس. بصح راهم داير حاله في الخرقليه، اللي يتحرك يقطعو. جبد لهم المال جماعة تلمسان وجماعه منا. هي صح. فهمت؟ هاي دوك نبعث لك درك هذيك. هاي يعني السنه، صح. ربي وقتك يا روح قعد معايا 2 jours. واك والله كاين هنا، ولا غير كاين هنا، كاين ان شاء الله. ارواح ارواح، كي نقول لك ارواح ارواح، ما تحاولش تفهم. كي نقول لك ارواح، الدنيا هاني انت رجله، ما تكسرش راسك. كاين هنا. كي نقول لك خويا خويا، ما كاش تمنيك. ماشي مشكل، كاين هنا نزورك. هاي صح، هاي دبر راسك. دوك نبعث لك دركا تاع واش اسمه تاع ثاني السنه، صح. ايه نكتف، انا نكتف ولاد الحرك ياه. Parce que على بالك الهام لو راح يترشح، راح يترشح في الرئاسيات، كاين ارمضه بين الخلق، فهمت؟ راك فاهم؟ غير خير. ايه والقايد على بالك الايامات، على بالك والله يفلهم تقريبا ورا القايد الايامات هو اللي في الدنيا تنافسي حداد وهذا الهامل والتبنيك، على بالك والله يفلهم، فهمت؟ وانت كي قلتني في القايد كيما كتسمى تفزل في الخدمه، راهو يخدم مع لجان هذا مش ضد لي. ولدو صاحبي يبعث لي ومش عارف شو صار له ومنا ونعمل وندير. خلينا منهم، انت راك قاعد تعطي فيه قدامك خطر. لا ما يعمل ترمته، يعمل ترمته، ما يزيدش يهضر معاك. انا بالي يعمل ترمته، انا سامع بها، انا سامع به هو. يدور به خلاص، ما خاطيك وخاطيه. هو اللي بعث لي، انا ما بعثلوش. خليك من القايد، انا نقول لك، انا اسمعني، انا كي نقول لك خلينا من جيتك بجاه ربي في وجهي، اذا كان عندك خطر خلينا من القايد، parce que على بالك هو قاعد يخدم une fois وانت قاعد تفزيته في الخدمه. على بالك normalement تعاون القايد، انت مش تنيك وما تشوفش الناس اللي زانمين تاعو، فهمت؟ الهام الولاد فاسدين. على بالك شفت انا، على بالك عيطوا لي، imaginez عيطوا لي ويحاولوا فيا. واحد صاحبي على بالك معلم قال لي ربي يعينك، قال لي هضر répondre على هشام عبود. والله العظيم غير حشمت، درت وانا الهام نكرهه في الدم على بالك، وعلى بالي بيه حاب يولي رئيس، على بالي. شكون يحب الهام؟ الهام اللي زي تاعهم ما يحبوش. على بالي، لا وعلى بالك c'est marionnette، هو ماريونات. شتي يعني كتبت عليها انا مع هشام عبود وقلت له ولاد هكاك هذيك. اقسم بالله يا امير غير واحد كيما انت كيما تعيط لي حاول فيا معلم، قال لي عارف خويا ربي يعيش، قال لي رد على هشام عبود ومنا تعرف ما لقيت كيف راح ندير، ما لقيت كيف راح ندير. بصح ما ندخلوش هذوك، ما ندخلو عارف، ما ندخلوش في بعضنا البعض. دروك هشام عبود راه انسان مناضل وراه انسان هاك ما تعرفوش انت هشام خويا، يعني نعرفو انا، راه يخدم على DST هشام. واش بيك؟ السيد راح يشري la cité في la Suisse، هاك النهار رجال الاعمال تاع مروكي قاعدين يفينونسيو فيه بكلش. نبعث لك كل شيء، نبعث لك في ال privé la discussion مع السيد من جنيف، نبعثهم لك درك، نبعثهم لك درك بعد. نبعثهم لك درك la discussion، غارديها عليك انت، واش السيد واش عيط لي من جنيف، واش قال لي، واش كاين واش ما كاين ومع منه كل شيء. ماشي انا اللي نهضر، السيد يخدم في l'ONU في جنيف، ونعطيك طلع درك نبعثهم لك تصاور وبحيهم من بعد. ولا دروك الا نحبس الضرب على القايد ولا واش؟ يا حبس الضرب على القايد، جيتك بجاه ربي والله العظيم، والله اقسم بالله وقاعد يخدم والله يا امير وراس يما هذيك. ديرونجيتا في بالي. والله ديرونجيتا في بالي، ديرونجيتا شويه. لا والله ما على بالو، هو غير dérangé في الخدمه، dérangé في الخدمة اللي قاعد يخدم فيها، parce que هذاك هو قاعد ينيطواي وانت كي décrédibiliser هكا، parce que على بالك حنا خدمنا عليك درك الهندسة الاجتماعية، خدمنا عليك باللي راك pro منا، فاهم؟ قاعدين نحاربوا عليك بطريقة غير مباشره، راك تشوف ما نكتبوا عليك ما والو، الافكار نتاعك نمشيو فيها، فهمت؟ الخدمة تاعك بدات تولي professionnelle de plus تولي طالع في الهرم، واحد ما يسمع حتى صبحة كيما تاعك. ما يليقش تكثر جبهات القتال، تسمى بالعقل درك عاد تضرهم بال truc. كمل normal، كمل normal، تاكي اللي تحب، بصح ب les vraies preuves. درك نبعث لك اللي قلت لك عليهم هذوك تاع حداد. نبعث لي فوتو تاع Club des Pins تاع حداد. ابعث لي تاع Club des Pins تاع حداد، خليني نقرا. نبعثهم درك بعد تاع حداد، تقول شوف واش صرا، اسمع مليحه. ونزيدك حاجه، او بحذا بالخادم بعد تحت الفيلا تاعو، تحت بالخادم تاع بالخادم عنده 5000 متر مربع، هذوك مصور هذيك لما بعد. فهمت؟ قلت لك وتاع وهذا حداد عطاوه. عطاوه ثانيك وقاعد يبني فيها، عاود يبني وقاعد يطلع، est-ce que حداد ملياردير مازال.